بس عفوا منك، انا اول ما اجيت ما شفتهم، بس بيكونوا يعني معقول وقعوا من جيبتك؟ من جيبتي، من هون هيك كانوا بجيبتي. يمكن وقعت من جيبتها، انا سالتها قالت لي يمكن وقعت من جيبتها، اعطتني 4000. هو ما شافك يعني. ما شافني. انا حالك محلي، شو بتعمل؟ بدك تخليهم مسلوطين بالارض؟ لا، يلا، ورسمه رسمه. مرحبا. اختي، في شيء لله؟ يطلع شيء من خاطرك؟ لا. ان شاء الله يعني، بس قدري ظرف يعني، اذا في بس شيء بس لو شيء بسيط. ما خلص يا اخي، امشي بطريقك. ان شاء الله جابرين، لا تكسري بخاطري. شو بدك انت؟ بس شيء بسيط يعني، شيء تقدري تساعديني فيه. ليش، شو بدك يعني؟ شو قد ايه بدك مساعدة يعني؟ يعني بس اقول لك شغله، انا والله صراحة جوعان، بدي اشتري سندويشه، شو فيك تحسي تساعديني عليه؟ انا بكون ممنونه، ان شاء الله لو 1000 ليرة. إيه طب ما فيك تروح تشتغل يعني؟ ليه عم تشتغل هلا؟ يعني والله شفت عينك شغل ما في، يعني شوفي منظري، يعني شوفي منظري، انا يا اختي ما عم لك انا بدي مصاري لروح عند الحلاق او شيء، يعني شفت عينك كمان منظري بيأسي، بس انا بدي حق سندويشه ولو 1000 ليرة، بس ساعديني فيها، انا ماني طالب منك شيء. ممكن انا ما يكون معي يعني انه اعطيك، ولا حدا بيقدر يعطيك، يعني شغل احسن لك. طب عفوا منك، يعني انت 1000 ليرة ما معي؟ طيب انه عم بعطيك طريق سهل يعني، احسن ما انه بتشحت. طب يعني لو في شغل، يعني لو في شغل انا تكسر نفسك. يعني لو في شغل انا عدم المؤاخذة بيجي بيطلب مني؟ ايه في والله كثير شغل، انا هي انا عم بشتغل، انا عم بشتغل، لو ما عم بشتغل يعني عفوا منك يا انسه، عم تقولي لي ما معك مصاري، طب ما معك مصاري عم تقولي لي، طب هدول اللي وقعوا منك شو؟ يعني هدول وقعوا منك، عم تقولي لي ما معك مصاري، انا طلبت منك 1000 ليرة، ما عم لك بدي 50000 و100000. قد ايه بتحتاج؟ يعني بس 1000 ليرة، بس 1000 ليرة، بس ساعديني فيها، ما عم لك بدي حق السندويشه كلها. طيب خلص خذهم خذهم. يعني 1000 ليرة، 1000 ليرة ما رضيتي تعطيني اياها، بتعطيني رزمة مصاري كاملة؟ خلص خذهم، ما بيأثر، غيرت رأيي، بدي اعطيك اياهم كلهم. كلهم بدك تعطيني اياهم؟ كلهم. طب ليش تعطيني اياهم كلهم؟ اختي ما بدي، انا باخذ طب نص الي ونص الك اقل شيء. انت بدك نص الي ونص الك يعني؟ طب هن وقعوا منك، ليش عم تعطيني اياهم كلهم؟ انت يعني بدك نص، يعني خلص انت شو بدك، وقعوا ولا ما وقعوا؟ شو اسمه، بدك تعطيني يعني شيء منهم؟ وبالنص يعني قصدك؟ اختي انا ما بعرف، هدول نصياتك امسكيهم بايدك، انت شو بدك تعطيني اعطيني. انت بدك اياهم كلهم ولا بدك نص؟ بس عفوا منك، انا اول ما اجيت ما شفتهم، بس بيكونوا يعني معقول وقعوا من جيبتك؟ من جيبتي، من هون هيك كانوا بجيبتي. والله ماني عرفان، اكيد وقعوا من جيبتك؟ ايه ليكم كانوا بجيبي. يعني بس سؤال، اكيد وقعوا من جيبتك؟ انا والله ما انتبهت لهم. ايه هلا انت قد ايه بدك؟ خلص اعطيني 4000 يعني. 4000؟ ايه بس. هي 4000. هي 4000. سلم ايديك. الله يسلمك. بكفوك؟ ايه خلص نعمة. لا خلص نعمة. طيب خلص okay. اكيد انت هدول بكفوك؟ ايه خلص، لا يسلم ايديك بكفوني، شكرا لك، انا بعتذر منك يعني. نعم. يعطيك العافية. هلا. بس أنا كنت مرة هون عم بحكي مكالمة وكان بجيبتي مصاري، وشفت لي إياها، شفت لي إياها شيء؟ أنا والله ما شفت شيء، أنا هلا كنت عند الصبي أخذت منه مصاري أنا. هلا على الكرسي هذيك ما أنا ما شفت شيء. أنا ما شفت يعني، ما بعرف. طيب أنا ليك والله وكيلك أختي، أنا أعطتني هلا الآنسة هون، أنا بس طلبت حق سندويشة منها أعطتني إياهم. ورجيني المصاري اللي أنا شو بدي فرجيكي أختي؟ عم أقول لك أنا ما معي غير هدول 4000 أخذتهم من الصبية. ليكم. أكيد موقعة هون يعني؟ يعني أنا مريت من هون. معلش شوف شنطتك. شنطتي؟ انه بهالدرجة يعني؟ يعني ما بعرف، ما في غيرك هون، ليك اكيد قاعدة جنبكم. انت هلا زتيتي انت عم تمشي يعني؟ لا اختي اختي عفوا منك، انا امشي ولا والله ماني عرفان؟ يعني شو مشكلتك معي؟ انا بدي مصرياتي هونيك ما في وهون ما في. ما بعرف وانت يعني عم بتقلي 2000. انت ليه مصرة انه وقعتيهم هون؟ طيب انت ما اعطيتي 2000، 4000 هيدول يعني هدول من الرزمة اللي كانت معي. يعني طب يا اختي، يا اختي بس معلش كلمة، معلش كلمة. طب وقفي هون، ليش واقفة بوشها للمخلوق؟ وقفي هون. يا والله ما بفهم عليكم انا شو بدكم يعني انتم. انت مو كان بدك مني 2000 مدري 4؟ ايه اعطيتيني 4000، قلتي لي هدول مصرياتك. انت شفتها وقعت شي مصاري؟ شفتني؟ طب يا اخي انت كنت معها، هي لنعتبر ما بدها تصدق، انت صدق معي. انا يا اختي ما شفتك. انا شفت رزمه ولا لا؟ ما شفت رزمه، شفت رزمه وقعت منها هي. انا ما شفتك يعني. انا شفت، انا شفت رزمه هون بالارض كان في. هي الرزمه، هي الرزمه. بس يمكن وقعت من جيبتها، انا سالتها قالت لي يمكن وقعت من جيبتها، اعطتني 4000. هو ما شافك يعني. ما شافني. انا كيف بدي صدق؟ بس لمعلوماتك انا وياه عم نمثل سوا، وانا وياه متفقين على الرزمه اني انا زدتها ونشوف ردة فعلها تجاه هذا الشيء. يعني انت اذا حتاخذيها؟ لا. اذا حتاخذيها او لا. يعني انا اللي عملت هي التجربة وزتيت المصاري لاشوف اذا انت حتاخذيها او لا. بس عفوا منك، انا ما شفتك وقت زتيتيها. okay okay والله هي اكيد ما حتخليكي تشوفيها لما تزتيها. انا شو بيعرفني انه انت عم بتمثل وهي عم تمثل؟ okay يعني لو سمحت. طيب طيب شوفي والله شفت الكاميرات؟ ما شفتكم، ما شفت. اكيد ما حتشوف. اسمعي عفوا منك، انا لما اجيت قعدت هون خليتك بحيث انك ما تنتبهي للصبي انه جاي من وراك مكبت المصاري. إيه بس انا اخذتهم، انا فكرتهم ما بعرف يعني، فكرتهم وقعانين من جيبتي. طيب يا اختي، طب انت كان معك هيك مبلغ؟ انا معي بشنطتي. طب ورجينا المبلغ اللي معك اذا في مجال. اختي اختي لا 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 لا، في كاميرات. طيب يلا. بس الكاميرات على فكرة عم يصوروا الحلقة. ها شايف؟ 500 انت اللي معك، نحن 2000. تفضلي رح فرجيك المبلغ. okay يلا فرجيك انه انا ماني عرفانه انه انا كنت حاطته بالشنطه ولا ب يلا فرجيني. عرفت شو؟ هون هدول؟ طب الرسمة اللي كانت معنا اساسا نحن اكثر من هيك. إيه؟ طب نحن ما بعرف انه okay يعني انت حطي حالك. طيب اعطينا المصاري اذا بتريدي. هي المصاري وهي يعني ليكي حاعطيك اياها اذا انت عن جد لا اعطيني سبب بس مقنع. يعني عفوا منك مبين عليك انسه محترمه، بس يعني بس فهمني شغله، انا ماني شايفه الكاميرات وماني شايفه انه الصبية زتت. لك اكيد ما حتشوفي كاميرات. فكرت انه عن جد وقعانه مني فشلته وحطيتهم بجيبتي وعطيتك. يعني انا ما بعرف شيء يعني هذا منطق؟ ما بعرف شيء. هذا منطق. إيه؟ انت ما بتعرفي انه كان في بجيبتك مصاري ولا لا؟ حط حالك محلي، شو بتعمل؟ بدك تخليهم مسدوسين بالارض؟ لا ورسمه رسمه ما لهم 2000 و1000. يلا يعني هلا اقنعتيني ولا شو؟ خلص يلا الحق. اقتنعت يعني انا اقتنع بالحكي؟ يلا معي. حط حالك بمحلي. طيب ماشي. اذا بدك تقتنع او لا. اهلا ماشي. شكرا لك وشكرا لردة فعلك، واذا عن جد انت بحاجة لا حبيبتي الله يسلمك الله يسعدك، انا لا بحاجة ولا شيء. بس طيب ماشي. فكرت انه نحن انا ساره واشرف ممثلين منصة الواقع الاجتماعي. عندك مشكلة بعرض الحلقة وكل شيء تصور؟ طبعا كل شايفه كل شيء صار كله مصور، بس وشك ما حنعرض لك اياه. ما تعملي bye bye bye.